بسم الله الرحمن الرحيم. في ديوان مسلم البراك بانتظار وصوله بعد خروجه من السجن اللي استمر سنتين، بعد أن ألقى خطاب يجسد هموم الكويتيين. اليوم أنا أعتبره ثالث أعياد الكويت لخروج مسلم البراك ضمير الأمة، وحضور الناس اليوم وتوافد الناس في ديوان البراك وتواجد الناس أمام السجن المركزي هو أبلغ رد وأبلغ دليل على محبة هذا الرجل في قلوب الكويتيين، ورد على الجميع على رأسهم وزير الداخلية السابق محمد الخالد عندما قال إن مسلم البراك وين اللي يحبونك وين محبينك. أنا أقول لمحمد الخالد شوف الصور وكحل عينك. اليوم جميع أطياف المجتمع الكويتي من حضر وبدو وسنة وشيعة توافدت على السجن المركزي وعلى ديوان البراك لتهنئة ضمير الأمة بخروجه، وبإذن الله مسلم البراك سيخرج. كان من رموز المعارضة ولكن بعد السجن أصبح رمزا للنضال ورمز المعارضة السياسية الكويتية. بالتالي أنا أعتقد إن شاء الله أن أبو حمود قادر على قيادة مركب الإصلاح السياسي في الكويت، ونقول له الحمد لله على السلامة يا أبو حمود وخطاك السوء.